انت ثقافتك صفر، نصيحة بطل تعمل فيديوهات افضل الك. شكرا اخي الكريم على الوصف والتقييم والنصيحة. ثقافة الصفر هي افضل شيء يمكن ان يصل اليه الانسان. اشكرك من كل قلبي. الخط الزمني الصفر بال English يسموه timeline zero. تحدثوا اجدادنا كثيرا عن النظام الصفري، حيث منه يبدا كل شيء. طالما لم اكن تحت الصفر او اعلى بكثير من الصفر، انا محايد، وانا معي هذه الثقافة التي هي بذرة بحجم الصفر، من تزرعها واذا البذرة نظيفة وصافيه تنمو وتثمر ويأكلون من ثمارها الآخرين ويزرعون البذور وتتكاثر الثقافة. كل شيء يبدأ من الصفر. أجدادنا تحدثوا عن ساعة الصفر. إذا تقييمك هذا يشرفني. أما النصيحة كأنما قرأت عقلي وروحي. أنا صار لي مدة أفكر بأن أبطل الفيديوهات، لأن هاي 20 سنة أو أكثر أعمل فيديوهات بمواضيع مختلفة، أكثرها ثقافية، تاريخية، اجتماعية، موسيقية، فنية. القصة شوية تعبان، تعب العقل والروح، لأن في كل فيديو أزرع فيه قطعة من روحي وعقلي وقلبي. إذا تقييمك ووصفك يشرفني، ونصيحتك أخذها بقدر الاعتبار وأفكر فيها ونشوف النتيجة. حبي لك ولكل المشاهدين، شكرا لكم.